بقشط جلد القاع ثارا والمذنب قشط جلد القاع، ترى العركة الأصيلة تريد بيها أسباع، ترى العركة الأصيلة تريد بيها أسباع، تريد الثبت بيها ما يصيح وداع، أو من ثارا ما طلع راسه، مو كل من لزمها وقام طبيها، ترى التفقة الأصيلة تريد راعيها، ترى التفقة الأصيلة تريد راعيها، تريد استادها وبالضيج يحميها. إذا ثار المقابل والفشق جضه، غال يطلع راسه هذا من فقر حظه، هذا ابن البهاد الجسر مال زماط، واحدهم مذنب لمن يتوضأ. نعم. سهلا. هذا المن يثورا ما يرد ردود. يا بعد طبينا على الماء. هذا على الماء. مو كناس تحب تنور يا حكومة. ما في حكومة بعيد روح. هذا المن يثورا ما يرد ردود، يا امك طلقتك ويلهمة البارو، يا امك طلقتك ويلهمة البارود، ما تكمل السبحة اليوم اذا ما بيها لك شاهو، انت من نصلك. وما مخبوط ويا انت من نصلك، ما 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 مخبوط ويا انت من نصلك. اخ يا ايام هلا ويا محلتهم قبل، راحت المشراقة ذيك ترقل بروحي رقل، حكي الشياب شحالاته حلت القطب العقل، معقلة كانت الوادم بالعقل مو بالعقل. اخ يا ايام هلا ويا محلتهم قبل، راحت المشراقة ذيك ترقل بروحي رقل، حكي الشياب شحالاته حنت القطب العقل، معقلة كانت الوادم بالعقل مو بالعقل، كون جدمك ثقل مرة بروحك تهيس ثقل، الطيب من دمع الصاب يا ملذتها الطوابق، كنا من نقعد سوا، والدلال مسنكرات تفوح من عدهك هوا، يا سوالفنا وشعرنا خلصت وصارت نوى، قبل نتمايل ونضحك سعف ويمر الهوى، وقبل من نمشي نتصيد كان ما عدنا ضوى، باللوكز نسرج والفال عن عشايرنا ارد اسالف هالكلام، احزام ضيجك قبل جارك وحق رماد الخيام، صاحبك ما تعرف اصله منين يرجع يا عمام، صحبان وما عندهم غاية، كثرا الغايات هسه وتنولكونك فقير، هسه ما توعدنا كثر البخت والحق والضمير، ذولا كتلهم الباطل وارتشى بشمسة حرير، خالش كثر صعدوا بالحرام وهم كانوا على الحصير. قبل بالهور انت جيب تعال قبل هسه قبل بالهور ما نحتار بالعيشه. تصيد الطير هنا وكنا نشبع بيه ونسويها المخدة كنا من ريشه. قبل بالهور ما نحتار بالعيشه. اهم شيء نصبع ورحبه. تصيد الطير هنا وكنا نشبع بيه او نسويها المخدة كنا من ريشه. ما لوم المثل من قال بنيان العوج يتعب بتفليشه. او قبل بالهور بالظلمه نصيد كنا عاللوكز. او قبل صايودنا من البرد ما يهتز. عمو والفاله خمس شاخات والصايود يتميز يمتاز الحر على الفاله. مو شرط اللي يعذب الا صينية، حتى لو يجيب الزاد قانع بيه لو خبزه وطماطيه. طيبة القلب هاي. عالزينين اسولف واحكي حار بحار، قالوا ما تعذب ردة الخطار، دار الما يمرها الضيف ما محسوبة عن كل دار، والغنتة بزحمة دق بابه. لا تدق بابه زحمة وهاي تركية، ضيا للصاحب شخص ماكو وعزوبية. مقضية الدنيا الدنيا مقضية، والمرنى اليوم يمر يومه. أنا فلاح وزارع بساتيني، ربيت الشعر ما هو مربيني. أنا الما خلط ساعة دواويني، فلاح ويعرف نهرانه. مرة واحد سولف لي شال وابعد عن هلا. اي طور تردون هيك حكي. مرة واحد سولف لي شال وابعد عن هلا، حاط له بديره غريبة وناس كلها محيله، يقول عيونهم جنهن مناجل، وانا اروح مسنبله واليوم بحالي يعدون. الحول سنة رافقتهم على المرة وابن عارك وانسطر، ومن جان دموعه ترشق رشق شرجيه بمطر، قال لي داروا علي كلهم مال اخوي كض الظهر، والولي الذل زين الغاب. انا كتبت القصيدة واخذ من عد الكلام، ما حد يهابه ويقدر المال بالوادم عمام. هاك خذ رباط منه وخلصت الهوسه بسلام، يذلونه يا المال اخوان. العشيرة تريد خير يطرش عليها، العشيرة تريد خير يطرش عليها، وإذا صارت طلايب راس باديها، أو تريد استادها وبالضيج يحميها. ضياء هي دنيا. ايش فيها الدنيا؟ تكسر خاطر المسكين لو معايا ما طلعها، او تحط حمولها ومتون مكسورة. تضحك على الفقير تغمه فوق الراس، ما عندها خجل، دنيانا معذور. او سوت ناسنا مو بشر متوحشين، ومن حق القلب لو طلع من طوره. وين اهل المضايق والرغيف الحار، فناجين البخص صبحت مفطوره، والكوسج طلع وتمشى فوق القاعة في الماء. والف كل حار بحار، الله يخليك، وانت ابن المضيف المطرد خطار، هلا بجيتك علينا يا ابن ذي قار، هلا بجيتك علينا يا ابن ذي قار. ورد نهر ارتجال واحكي حار بحار، وهذا من يطب ديوان صدق حكيه كله كبار، ثلاث انعام مو نعمين منك يا ابن ذي قار. نقول اهلا وسهلا يا هلا وحياك على لسان البهادي. نقول اهلا وسهلا ابن ذي قار، نقول اهلا وسهلا يا هلا وحياك، يا الرابع على الطيبات من نصباك. نعم. نقول اهلا وسهلا يا هلا وحياك، يا الرابع على الطيبات من نصباك، يا بيرغ عراضة نومة الشالاك، يا بيرغ عراضة نومة الشالاك. حيب هين تنبيرغنا نعرض بين تنبيرغنا نعرض بين تنبيرغنا. قرب السيدة زينب. سألن السيدة زينب: لماذا لم تتحدثين معنا على فرسان العرب؟ أجابت السيدة زينب: أنا لا أعرف فرسان العرب، لكن أعرف فارسهم. أسولف عن أخوي الحلوة سالفته، الشمر صاح لما رد وانا حشمته. لابو فاضل عم حربيه. اي حربيه خلها. اسولف عن اخوي الحلوة سالفته، الشمر صاح لما رد وانا حشمته. حرب جفوف صارت واخنقوا عتى المحبس، صار اشوف اقلاده برقبته. حلو. يوم العتة ذب بصف خيام حسين. باطك القوي إيه. وضحك عون. إيه. وركض له وهوس ابن اخته، قال: وي خالق اللال جابك، وي خالق اللال جابك، وي خالق اللال جابك، وي خالق اللال جابك.